السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير. طبعا انا مبسوط جدا من تفاعلكم وتعليقاتكم ولايكاتكم على الفيديوهين اللي فاتوا اللي اتكلمت فيهم عن شاشات سينكس موديل ال A1S اللي كانوا بدقة 4K، وعلشان كده الفيديو ده جبت لكم فيه شاشة جديدة من شاشات سينكس برضو موديل ال A1SL اللي بتعتبر برضو من افضل الشاشات اللي بنظام تشغيل جوجل اندرويد وبتدعم الاوامر الصوتية كقيمة مقابل سعر، ولكن دي بدقة فول اتش دي والشاشة دي مقاسها 43 بوصة. واللي ما شافش الفيديوهات اللي فاتت وحابب انه يتفرج عليها فهسيب له الروابط بتاعتها في اول تعليق. الشاشات الفول اتش دي عموما ما زالت من الشاشات الكويسه جدا، ولكن طبعا نتيجه للتطور التكنولوجي الرهيب اللي احنا فيه فالشاشات ال 4K ابتدت ان هي تغطي عليها، لان طبعا المستقبل هيكون للشاشات ال 4K اكتر. ولكن انا شايف ان الشاشات الفول اتش دي ما زالت من الشاشات النموذجيه للناس اللي اكتر استخدامها بيكون رايح لمشاهده قنوات الريسيفر او قنوات القمر الصناعي بشكل عام، ومحتاجين في نفس الوقت برضو شاشه يقدروا يستخدموا معاها الاوامر الصوتيه او يدخلوا بيها على الانترنت او يوصلوا عليها التليفون، لان الشاشات الفول اتش دي بتكون مناسبه اكتر للبث بتاع قنوات القمر الصناعي اللي في الغالب بيكون بدقه فول اتش دي او اتش دي، واحيانا كمان بيكون اس دي. ولذلك انا بنصح بيها اكتر للناس اللي اكتر مشاهداتها بتكون لقنوات القمر الصناعي، لان الصوره عليها بتكون كلير ونقيه، على عكس الشاشات ال 4K اللي ممكن تشوف فيها القنوات بتاعه الريسيفر صورتها فيها نويز او مبكسله شويه. بس قبل ما اتكلم عن الشاشه دي عايز اعرفك الاول بسرعه على شركه سينكس لو ما كنتش تعرفها او اول مره تسمع عنها. والشركه دي متخصصه في مجال الاجهزه المنزليه وصناعه الالكترونيكس، ودخلت السوق الافريقي في سنه 2015، وبعد ما حققت مبيعات كبيره جدا في افريقيا دخلت السوق المصري سنه 2019 في النص الاولاني من 2019، وابتدى دلوقتي يبقى ليها ماركت شير كويس وابتدت انها تثبت نفسها في السوق المصري. وهبتدي الاول كلامي عن الشاشه دي بالسوفت وير او نظام التشغيل اللي هو جوجل اندرويد اصدار 9، وطبعا نسخه الاندرويد اللي هنا نسخه معتمده ورسميه من جوجل، وبالتالي هتستقبل كل التحديثات او الابديتس بشكل مباشر، وبالتالي هتستفيد من كل خدمات جوجل زي جوجل اسيستنت واستخدام الاوامر الصوتيه. والشاشه بشكل عام ادائها سريع في التنقل ما بين القنوات بتاعه الريسيفر المختلفه. طبعا هتستمتع بكل التطبيقات اللي موجوده على واجهه المستخدم متثبته بشكل رسمي زي اليوتيوب ونتفليكس وبرايم فيديو وغيرها من التطبيقات، وهتلاقي فيه دايما على الواجهة الرئيسية ترشيحات كتير لمحتوى ممكن تتفرج عليه من اشتراكاتك في التطبيقات المختلفة. لكن برضو من اكتر الحاجات اللي لفتت نظري في الشاشة دي هو الريموت كنترول، اللي هو نفس الريموت كنترول اللي بيجي مع الشاشات ال 4K، فدي طبعا يعني حاجة مميزة جدا ان هي تبقى بتيجي بنفس الريموت كنترول اللي بيجي مع الشاشات اللي من الفئة البريميوم او الفئة الاعلى منها. واللي لاحظته في الريموت ده ان خامته حلوة وبتحسسك انك ماسك في ايدك ريموت شيك وغالي، مش ريموت اي كلام. والبيلد كواليتي بتاعته متينه وكويسه، ما فيهوش اي صوت حاجه بتتهز جوه او اي صوت حاجه سايبه او مفكوكه. وكمان الزرار بتاع اوكي اللي باللون الستانلس ده شكله حلو جدا. وطبعا هتلاقي زراير مختصره لليوتيوب ونتفليكس وبرايم فيديو وجوجل بلاي، والزرار اللي عليه الدوائر الملونه ده الزرار بتاع الاوامر الصوتيه. فالريموت ده يعتبر بونص او هديه مع الشاشه دي بصراحه. اما التصميم الخارجي للشاشه فمش هقف عنده كتير، وهو تصميم عادي بيجي بالبيزلز الرفيعه مع رجول من البلاستيك، على عكس الموديل ال A1S ال 4K اللي بيجي بالتصميم الفريمليس مع رجول من المعدن. وخليني دلوقتي اتكلم معاك عن مداخل ومخارج الوصلات اللي في الشاشه، اللي بتكون متقسمه لجزئين: جزء في الجنب اللي بيبتدي بمخرج سماعه الراس او سماعه الهيدفون، وبعديه مدخل USB، وبعدين مدخل ال AV او مدخل الاوديو فيديو، وبعدين مدخل كابل الاوبتيكال، وبعدين مدخل الريسيفر الداخلي، ومدخل التلفزيون الارضي الانالوج، ومدخل HDMI. والجزء الثاني هتلاقيه في الشاشه من تحت، وهو مدخل كابل لان للانترنت مع مدخلين HDMI ومدخل USB، وده بالاضافه للواي فاي اللي بيدعم سرعات الانترنت حتى 2.4 جيجا هرتز، فاداء الانترنت فيها سريع وكويس جدا، مع دعم الشاشه للبلوتوث 5 او اصدار 5. ودلوقتي تعالى نتكلم عن جوده الصوره والسبيكس او المواصفات الفنيه للشاشه. بس الاول يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. بالنسبه لجوده الصوره فزي ما قلت في بدايه الفيديو، الشاشه بدقه فول اتش دي 1920 بكسل في 1080 بكسل، وبتدعم ال HDR، واقصى شده لسطوع الاضاءه فيها هو 220 نتس، والكونتراست ريشيو فيها 1 ل 5000، وبتشتغل بنظام الاضاءه الخلفيه الدايركت ليد. والشاشه بمعدل تحديث 60 هرتز، وتقدر تستخدمها مع الجيمنج كونسولز المختلفه، ولكن طبعا هتكون مناسبه اكتر للبلاي ستيشن 4 والاكس بوكس 1. اما معالج الشاشه فهو معالج كواد كور ولكن 1.1 جيجا هرتز مش 1.2 جيجا هرتز زي الشاشات ال 4K، ورامات 1 جيجا بايت، ومساحه التخزين الداخليه فيها 8 جيجا بايت، ولكن تقدر تزود مساحه التخزين فيها لو وصلت عليها هارد ديسك او فلاشه USB مساحتها كبيره شويه. اما بالنسبه لجوده الصوت فالشاشه سماعتها بقوه 20 واط 2 قناه متقسمين 10 واط لكل قناه، وبتدعم الصوت المحيطي دولبي ديجيتال سراوند. واسمعك دلوقتي الصوت بتاعها على 50% علشان تبقى عارف تجربه الصوت بتاعتها عامله ازاي.
بس يعني فهي تعتبر من الشاشات الفول اتش دي المميزه. ودلوقتي شرفني انك تتفرج على الفيديوهات بتاعت الشاشات ال 4K اللي هتظهر قدامك هنا وهنا. ويا ريت ما تنساش كالعاده اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.